Handbags، نحكيو على des sacs وماناش نحكيو على n'importe quel sac، قاعدين نحكيو على des sacs معمولين en bois، باللوح، اي نعم باللوح. Donc عزه، donc كنت تحكي لنا اللوح، كي هكا حبيت te lancer وعملت les recherches نتاعك، شنو جربت؟ اللوح اللي جربته؟ والله كيف بديت ب bois rouge عادي normal، يخدموا به كل شيء، يخدموا به les plateaux، les accessoires الكل نتاع décoration. بديت بيه هذاك، خدمت بيه les premières pochettes، وبعد كملت في ال bois rouge. فكرت في ال bois d'olivier خاطر مزيان برشا، les veines نتاعو معناتها يقتلوا. كيفاش كي تشوف هوني خاوله les veines وكل، vraiment فيه منظر مزيان على الاخر، مش كيما معناتها les autres bois. قعدت نلوج على شكون باش نخدم معاه ال bois d'olivier. بديت هكا نشوف وكل، لقيت menuisier تبارك الله عليه. Minutieux. Donc شغل جربت برشا، متصور مع برشا نجاره. اي، جربت برشا برشا، وقعدوا لي des pochettes finition كعبالي. فما حد يعني ما نجحوش؟ لا لا لا، فما هي راهو كلها question de finition، راه تبدا finition خايبه، حكاية فارغه، ما نخرجوش ال pochette، يقعد خير لي معناتها. Donc j'ai donc نعملوا تحية لعادل النجار اللي تخدم معاه. عامل النجار. اي voilà. تحية ليه كبيره. خاطر تبارك الله عليه، c'est vrai. تبارك الله عليه، عنده finition، كيف نهز له الموديل في تصويره ب les dimensions بكل، معناتها نقعد نفهموا كيفاش شنو نحبوا exactement. حتى هو ساعات هكا يبدا يخدم فيه يقول لي: tiens، علاش ما نعملوش هكا؟ ولا ما حتى هو يعطي زاده، اي يعطي رايو. اي bien sûr، خاطر هو il manipule le bois، هو يعرف كيفاش معناتها شنو اللي يجي فيه وشنو اللي ما يجيش فيه. Donc ساعات حتى يقول لي: هيا هذايا الفكرة هذيا نتاع par exemple نتاع هذايا pochette اللي بال emplacement des doigts. انا مشيت له وريته، قلت له en fait هذايا لقيت عنده les bagues، حطيتهم هكا فيتي، قلت له: tiens، هذا تو فكرة يمشيو. En fait نخدم ب les pierres classiques نتاع Swarovski، sinon نخدم la nouvelle collection خدمتها بال des pierres édition Jean Paul Gaultier، édition designer. Ce sont des pierres مزيانين على الاخر. Ah oui, on le confirme, c'est vrai. L'effet نتاعهم مزيان برشا، و j'essaie هكا باش j'harmonise avec la couleur، نبدل في ال couleur. حلوين على خاطرهم ماهمش فرد، كلهم فرد forme، donc تلقى ليها. Voilà، عملت خمسة وحوته في الموديل هذا. Très bien fini d'ailleurs، يعطيك الصحة. هذيك شنو حبيت، انا ديما نقول ال finition هي كل شيء. Voilà. ال pièce phare نتاعك هي ال pièce justement اللي pièce avec l'emplacement des doigts. واللي دخل فيها صوابعك باش هذيك، donc نلقاوها في beaucoup de يعني les pochettes، c'est tendance depuis quelques années، mais لوح c'est original. كيفاش تعملهم؟ Les accessoires؟ كيفاش تعملهم؟ Les accessoires كلهم trempés، مغطسين في الذهب باش ما يتحلوش. اي مغطسين في الذهب. بدك تسمع في الحس نتاع السلسله. كلها ال chaîne مع هذيك اللي تشد فيها ال fermeture. اي، حتى من الداخل فما كيف كيرة. هذيك ال fermeture. اي، يعني مش كان لوح، donc العباد يعطيوك افكار ساعات يمكن ما يجيوش لبالك. اي والله نخدم du sur commande، معناتها يكلموني يقولوا لي: tiens، نحب انا par exemple la couleur des cristaux، نحبهم noir، نحبهم روج، نحبهم، donc نعمل لهم اللي يحبوا sur commande، نعمل لهم اللي يحبوا. قداش تاخذ لك وقت خدمة sac؟ خدمة sac en tout تعمل une semaine، 2 semaines. Une semaine، 2 semaines quand même. Quand même، خاطر فما خدمة quand même مش وحدها donc. يعني ال sac يبيع روحه خولة بالحق، يعني le produit يبيع روحه، يعني vraiment c'est نخليو العباد يدخلوا tout simplement، يدخلوا sur notre page والا la page نتاع Bags، نذكر اللي هي BAG'Z Bags، sur le compte Instagram، sur le compte Facebook، موجودة sur notre.